أحببت في هذه المناسبة أن نتكلم أو أن نعلن لطالما شهر رمضان شهر الكرم والجود وبذل الخير، فلقد كان النبي صلى الله عليه وسلم أجود من الريح، أجود إيش؟ كان كالريح المرسلة صلى الله عليه وسلم. Le prophète alayhi salatu wassalam nous a appris que le Ramadan c'est le mois de la générosité et du partage. مواساة الفقراء والمساكين. نعم. شهر عندما يجوع فيه الإنسان الصائم ليس ذلك إلا ليفكر في الفقراء والمساكين، وإلا لماذا الجوع والعطش؟ القضية ليست قضية جوع عطش. La question c'est pas une question d'avoir faim ou soif. أو قضية ذبح الأضاحي. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. القضية مسألة التقوى. هذا ما يريده الله عز وجل منا. C'est ce qu'Allah عز وجل veut de nous. La question c'est pas d'égorger les moutons dans le sacrifice du Eid. Comme Allah dit dans le Coran, nul atteindra Allah, ni leur chair, ni leur sang. Mais c'est la piété qui atteint Allah, qui monte vers Allah عز وجل. C'est ton acte de piété. Le Ramadan, نفس الشيء. ليس الصيام من الطعام والشراب. سبحان الله. Le jeûne, le prophète عليه الصلاة والسلام قال ليس الصيام من الطعام والشراب وإنما الصيام من اللهو والرفث. Le jeûne, ce n'est pas de la nourriture et de la boisson, de s'abstenir de la nourriture et de la boisson, mais le jeûne c'est de s'abstenir des hurmat, des choses annulatoires qui annulent le jeûne, l'esprit du jeûne, روح الصيام. ذلك أيها الإخوة والأخوات أني أحببت أن أعلن عن أولا بعد يومين إن شاء الله سنجمع تبرعات للمسجد. طبعا سنجمعه مرتين. Nous allons récolter les fonds pour votre mosquée لمسجدكم ودعم بيت الله 2 fois في منتصف رمضان بعد يومين أو 3 وكذلك في آخر رمضان إن شاء الله. ولكن قبل ذلك في الحقيقة يعني أحببت أن أخبركم بأنه قد وددت أن نجمع 3 مرات، ولكن المرة الأولى يعني نضحي وذلك لأني أعلن عن أحببت أن أحيي وأن أعرفكم على هذه الجمعية الطيبة التي تسعى إلى الدعوة إلى الله عز وجل وإلى إعطاء الإسلام الصورة الحسنة بهذه الأعمال الطيبة. Donc je voulais tout d'abord saluer cette association qui en vérité à travers leurs actes et leurs œuvres de piété donne une très belle image de l'islam, et à travers la da'wa ila Allah azza wa jalla d'appeler les gens, et c'est à travers leurs actes ils appellent les gens à découvrir l'islam. Et quand les gens seront au courant de ce qui se passe à travers ce qu'ils font, ils vont se rendre compte que l'islam c'est une religion de tolérance et de partage. Et le Ramadan, il a été prescrit pour ça. C'est l'association Voile de cœur. هذه الجمعية جمعية le voile de cœur يعني غطاء القلب، يعني سموها بذلك لأن أعمالهم في هذه الجمعية يواسون يعني المعسر عن المعسر ويطعمون الفقراء والمساكين. هذه الجمعية يعني أخ ثقة ما شاء الله وبعض الأخوات هم يعني قائمين عليها، وهي جمعية متواضعة. C'est une association très modeste. يطعمون الفقراء والمساكين ويفطرونهم. والشيء الجميل أنهم يفطرون حتى غير المسلمين. نعم. Ce qui est merveilleux c'est que ils offrent les repas même aux non-musulmans, c'est-à-dire les SDF. الناس اللي ما عندهمش يعني سكن يأتون ويشاركون المسلمين في إفطارهم. طبعا هنا خرج المفتون، يعني أصحاب الفتاوى أصحاب الفضيلة خرجوا، وبعض الناس قالوا لا يجوز إطعام، وجاءوا يلقوا وتعنتوا وتشدقوا وتفيهقوا بكلام ما أنزل الله به من سلطان. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول كما قال الصحابة يا رسول الله أولنا في البهائم أجرا؟ قال في كل ذات كبد رطب صدقة. كل حاجة كل مخلوق عنده كبدة رطبة فيها صدقة. نعم. إذن هذه الجمعية جزاهم الله خير، ناس مخلصين أعرفهم
ولا أزكي على الله أحدا. نعم. يعني يعدون الطعام ويشترون اللحم والخضروات ويعدونهم في هناك صالة تعرفونها، صالة الإخوان التوانسة يعني التي أعاروها لهم. C'est la salle à Gambetta, la salle des associations des frères tunisiens qu'ils ont emprunté. Enfin, ils ne sont pas empruntés, ils leur louent يعني ماشي مجانا، c'est pas gratuit. وهم الآن فيها ويعدون كل يوم الطعام والإفطار. ويأتي كل يوم الناس اللي ما عندهمش يعني مساكين، les gens pauvres, les gens nécessiteux, les SDF, ils viennent يعني musulmans, non musulmans, ils viennent manger. Et ما أعظم هذا العمل والله. لأن احنا في فرنسا أيها الإخوة أحببت أن أخبركم مللنا وسئمنا. Je dis en vérité, en France, nous, on en a assez des mêmes problèmes et des mêmes choses. Les mosquées, المسجد، الجامع، المسجد، الجامع. كل هذا باش يكبروا الجوامع ويزخرفوا الجوامع، يزخرفون المساجد، ils agrandissent les mosquées, ils décorent les mosquées et ils rajoutent, ils agrandissent les problèmes. أنا أقول كلما وسعوا المساجد وكبروها كبروا المشاكل. نعم، وسعوا المشاكل فيها والفتن وهيئوا لأصحاب الأفكار الضالة لأن يرتعوا في هذه المساجد. ونعم، إذن plus ils grandissent les mosquées, plus ils grandissent les problèmes dans les mosquées. طيب هذه الأعمال ما شاء الله فيها الدعوة إلى الله عز وجل. الآن يعني غير المسلمين كثير منهم ليست عندهم الصورة الحسنة للإسلام. Il y a beaucoup de gens qui n'ont pas encore les bonnes images de l'islam. Ça va de soi، هذا الشيء طبيعي. كيف ذلك ونرى كثير من ينتسبون للإسلام إنهم يوسخون ويلطخون هذا الدين هذا. ولكن أنا أحيي صراحة هذا العمل. Je salue fortement et je suis fervent يعني un défenseur de ce genre de principe. وأنا يعني أحيي وأدافع وأذود عن هذه المبادئ الطيبة وهذه الأعمال الحسنة التي فيها يعني رفع راية الإسلام والتي فيها تشريف للإسلام. لأن النصارى أيها الإخوة الكرام في هذا المجال سبقونا. Les chrétiens أهل الكتاب ils nous ont devancés في إطعام المساكين la Croix-Rouge, la Croix كذا، secours catholique كذا. بعض الناس يعني يتكلم كلام فاضي. secours catholique. طيب secours catholique بعدك سلقوك. سمعتني؟ secours catholique. Si tu vas au secours catholique, tu vas être غادي تصدم. Tu vas être choqué. Tu vas là-bas, les gens, les compatriotes français, ils ramènent des vêtements tout propres, bien repassés, tout neufs, des chaussures d'enfants, يعني ملابس غالية de marque. ملابس ماركة عالية يعني غالية جدا. احنا غير المصدين. المصابر وقال الصدقة في المسجد. ولا السجاد يعني يكون قاعد مغبر، غادي يرمي يقول لك صدقة المسجد. ولا خزنة وهكذا. هذه حقيقتنا. لا أريد أيها الإخوة والأخوات، لسنا في صدد بيان عيوب هذه الأمة والله، لأن المشايخ والعلماء نهون عن ذلك. ولكن إذا كانت فيها الذكرى وأن نفيق من هذه الغفلة علاش لا؟ لماذا لا؟ ولذلك أيها الإخوة الكرام أحببنا في هذه الليلة أن نجمع لهم. نعم. وأحببت je voulais qu'aujourd'hui cette soirée on fait une quête spécialement pour cette association. وهم أمناء ما شاء الله. أخ معها زوجته ومعها بعض الأخوات المتبرعات المتطوعات جزاهن الله خيرا. هن يقومن بإعداد وتهيئة الطعام نعم والإفطار. سنجمع إن شاء الله في هذه الليلة نشوفوا بعد العشاء والتراويح نشوفوا التبرعات لهم. وجزاكم الله خيرا، أكرمكم الله وتقبل الله صيامكم. والله لعل الله قد تقبل صيامك ليس بصيامك، قد يكون تقبل صيامك بهذا العمل هذا. أنت تصوم جوع وتعطش، ولكن ربي عز وجل ما يتقبلش، يتقبل صيامك بصدقة. مفهوم؟ يتقبل صيام بفعل آخر. قد تقبل الله عز وجل، إنما يتقبل الله من المتقين. نرجو منكم أيها الإخوة الكرام أن تساندوهم وأن تذهبوا إليهم بعد العصر وكذا. اللي عنده الوقت يمشي عندهم يقول لهم الأخ موجود هناك، إذا كنتم تحقوا حاجة ولا إذا كنتم يعني في حاجة إلى بعض الخضروات أو اللحم أو الخبز أو كذا،
أي نعم، حتى إن شاء الله تشاركونهم الأجر والثواب، وجزاكم الله خيرا. المسألة الثانية بعدين إن شاء الله سنتكلم عنها إن شاء الله. وجزاكم الله خيرا. نسأل الله عز وجل أن نكون من السابقين إلى الخيرات، وأن نكون من الذين أخبر عنهم عز وجل: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم، سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض، نعم، أعدت للذين آمنوا بالله ورسله، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. بارك الله لي ولكم بهذه العبادة الطيبة، بهذه العبادات والأعمال الصالحة، وختمنا وإياكم أعمالنا بالباقيات الصالحات، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.